كتابك يفصل تعريف الألفا غير المتصل، وكما تقول فإن الألفا غير المتصل هو من يسعى للتميز ولا يجعل المرأة أولوية في حياته، ويبقى دائما ملتزما بهدفه. أعطني وجهة نظرك الشخصية حول هذا الموضوع. سأحاول فقط إعادة صياغة ما أستطيع، لذا أعطنا شرحا مفصلا لتعريف كلام الألفا غير المتصل. هناك 4 أنواع: ألفا وبيتا ومتصل وغير متصل، لذا يمكن أن يكون لديك بيتا متصل وبيتا غير متصل وألفا متصل وألفا غير متصل. هناك ألفا طبيعي متصل، وهم أشخاص ناجحون عادة ما يكونون ذوي نفوذ وقوة. حسنا، ربما هناك الكثير من الرياضيين كما تعلم يمكنك التفكير بهم الآن ممن تزوجوا المرأة الخطأ وتنازلوا عن نصف حياتهم لشخص ما كما تعلم يطلقهم بعد 10 أو 11 عاما وهكذا. لذا هناك جوانب مختلفة للموضوع، لكن الرجل الواعي هو ببساطة الشخص الذي يرى الحقيقة وراء كل شيء ويفهم حقيقة العالم، كما تعلم الأكاذيب التي حجبت عنه من خلال الحكومة والثقافة والتسويق والتعليم والدين وكل هذه الجوانب المختلفة، ويكشف زيفها ويضع نفسه في المقام الأول، ويجعل نفسه العنصر الأهم في قراراته اليومية وخيارات حياته وكيف سيوجه حياته وإلى أين سيتجه. وهناك جوانب أخرى لهذا الأمر عندما تتعامل مع دائرة المؤثرين كالأصدقاء والنساء وما شابه الذين تضع حدودا حولهم، أليس كذلك؟ الرجل القوي غير المتكلف لن يدعو امرأة مجنونة إلى حياته. هناك فصل في كتابي عن 20 علامة تحذيرية. الرجل القوي غير المتكلف لن يدعو امرأة لديها كما تعلم 15 علامة تحذيرية في حياته. لن يتزوجها وينجب منها أطفالا، لأن هذا من أغبى الأشياء التي يمكن فعلها. الكتاب يغطي الكثير من هذه العناصر، أليس كذلك؟ إنه موضوع عليك أن تتعمق فيه لتفهمه تماما، أليس كذلك؟ يا رجل، أعجبني أسلوبك في شرح ذلك، لأنه سهل الفهم. كما تعلم، لا أريد أن أقول رجلا ضعيف الشخصية، ولكن رجلا غير ملم بهذه النصائح القيمة التي ذكرتها للتو. وسؤالي الآخر لك الآن هو: لماذا تعتقد أن بعض الرجال، أي الرجال الانتقائيين، يدعون نساء مجنونات إلى حياتهم؟ لماذا برأيك يتخذون قرارات حمقاء كهذه؟ حسناً، هناك عدة أسباب. أولها الندرة، فهم لا يملكون عقلية الوفرة. ببساطة كما تعلم، أول فتاة تلمس أعضاءهم التناسلية يريدون الزواج منها أو جعلها حبيبتهم وهكذا. هؤلاء الرجال في الغالب مهووسون. ثم هناك عامل آخر وهو على الأرجح الأهم، أقول إنه كل تلك الخرافات التي روجت لنا طوال حياتنا. تعرف قصة رجل واحد وامرأة واحدة، كما تعلم تقسمون على الوفاء حتى الموت، في السراء والضراء، في الصحة والغنى والفقر وما إلى ذلك. هناك الكثير من الروايات التي تسمعها مثل قول الناس: زوجة سعيدة، حياة سعيدة. حسنا، لا أعرف رجلا واحدا قال: زوجة سعيدة، حياة سعيدة، في زواج سعيد حقيقي حيث يحصل الزوجان على علاقة حميمة مرضية من زوجاتهم بانتظام. عادة ما يتعرضون لضغوط زوجاتهم ومعاملة سيئة، لذا هذان العنصران يجتمعان، وعندما يمتزجان يخلقان الكثير من المشاكل. وأعتقد أن الغالبية العظمى من المجتمع، ما بين 85 إلى 95% من الرجال، يندرجون ضمن هذه الفئة. قليلون هم الرجال المنفصلون عن الواقع. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذا المقطع. إذا كنتم ترغبون في مشاهدة الحلقة الكاملة من البودكاست، يمكنكم إيجادها هنا. هذا المقطع من. إذا كنتم جددا على القناة، فتأكدوا من الاشتراك هنا، وستجدون في أعلى التعليق أدناه روابط مفيدة للموقع الإلكتروني ومجموعة المكملات الغذائية الخاصة بي وكتبي وغيرها الكثير. أتمنى لكم يوما رائعا. مع السلامة.